اجتمع أشباه الرجال في ذلك اليوم المظلم حينما دكت غزة بقذائف العدو الصهيوني، فطلع علينا من الزعماء العرب من يقول بأن إسرائيل ليست بالذئب ولكن نحن نعاج. فكانت هذه الكلمات البسيطة من إحدى حرائر الشام، وهي إهداء إلى بلدي سوريا الجريحة. موزة يا حية رقطاء تبث سمومها في أرضي المعطاء. موزة ثالثة أنت بقلب نعجة، وأسماء هي أولى بقلب أسد. كفي وعليك لعنة الله إن لم تكفي، فزقومك قد أزحم الفضاء. صغيرة أنت يا عبدة مملوكة بحظيرة النعاج، وأسماء شقراء حمصة تغارين منها، وتدهنين شعرك ولونك وقلبك الأسود، وسوادك أزرق مسخم، فأنى لك بمبيض ومعقم. فاستريحي ولا تتعبي نفسك بالتسكع عند أوباما وأولان، فإنهم لم يرضوا عنك، وليس هنالك ما يغسل ذنبك ويزيل حقدك. اغربي عن وجهي أيتها القميئة المقيتة، أيتها الحية الرقطاء. أتحسبين أننا نعاج مثل زوجك؟ كلا واسمعي، فنحن أبناء حمص وحلب الشهباء. وبعلك من بعلك جزمة برجلك، ونعجة بين الرؤساء. وأسد الشام تاج على رأس أسماء، وفارس بين الزعماء. موزة احذري واعلمي مع من أردت أن تلعبي، فإنك ستحرقي. فأنا حفيدة زنوبيا مليكة تدمري، وأنت ماذا أنت؟ عفوا، فقد نفذت الكلمات. فمجددا لا أجد وصفا لك إلا زوجة نعجة. محلا لا تغضبي، فهذا ليس قولي بل قول وزير نعجتك. فاذهبي وأدبي بعلك، ثم تعالي وعاتبي نور الشام. إن أردت أن تقتلينني فاعلمي أن ألف نور إيمان ستطلع من أرضك يا شام، وستجلدك كما جلدتك أنا بقلمي. وتذكري إذا دعتك قدرتك على ظلم حرائر الشام، فتذكري قدرة الخالق عليك. هذه رسالة أصيلة من شامية قد أغضبها سموم حقدك. فاخرجي لعنة الله عليك إن لم تخرجي، ملعونة مذمومة مدحورة. فجميعنا سنكسر رجلك إن قررت تدنيس أرض الشام. فأرض الشام أرض الأنبياء والحضارة، وليست مرتعا لحثالة مثلك والقذارة. فيا قميئة، إن أردت أن تزوري يوما الشام، فعليك أولا أن تغسلي السخام. نعم، اغسلي سخام قلبك وتطهري من ذنبك، وارجعي وتوبي إلى ربك، وقولي صبحا وعذرا يا أهالي الشام. فعندها لعلنا نصفح عنك وندعك تغسلين الصحون، أو ربما تأخذنا بك رأفة فتمسح الأزقة التي درجتها الدماء. موزة في مزبلة التاريخ امكثي، وسوريا بلدي دوما إلى العلياء. بقلم نور الإيمان، الموافق 20/11/2012، غرفة سوريا الأسد، المقاومة والممانعة.